داكور. اليوم اي مصيبه جات لهم على بالهم جربوها في الدار. يلا نكملوا. كنا الوغ لي كوردوني دو دابا او خصها تكون بحال هكا اكس ايغريك زد. بما ان appartient à l'intersection alors les coordonnées de u vérifie هاد القضيه هادي حقاش appartenant à f car il appartient à f et vérifie هاد القضيه هادي car il appartient à g. donc هاد u 0 0 0 كي درنا لها دابا حنا خصها تكون appartient à g. بعدا نبداو انها appartient à g يعني ضروري y ديالها تكون كتساوي 0 و z ديالها تكون كتساوي 0. اي وحده نخليو البلاصه ديال x نديرو y كتساوي 0 و z كتساوي 0 واخا و appartient à f خص x ناقص y ناقص z كتساوي 0 اور 0 في y و 0 في z دونك حتى x غادي تكون كتساوي 0 باش تفيريفينا هاد القضيه هادي اللي عندنا هنا هادي. دونك هاد u qui appartient à l'intersection غادي يكون ضروري كيكون كيساوي 0 0 0. دونك الانترسيكسيون ديال f يعني f انتر g راه كيساوي 0. احنا بينا عليها من جهه اخرى خصنا نبينوا انها ان f plus g راه كيشكلوا لنا r3. باش نبينوا انا شنو كنت قلت لكم قبيله قلت لكم كاينه القضيه ديال لا ديمونسيون هنا بما ان كاينين جوج ديال لي فاريابل من كتبنا z اون فونكسيون دو x و y لقينا جوج ديال لي فاريابل يعني بقى لينا x و y يعني هذه راها اون دو ديمونسيون. احنا مثلا جبدنا الاولى في الاول كان ضروري ما كنعطيو لا فاريابل الاولى قيمه ومن بعد ثاني كنعطيو قيمه واحده اخرى حقاش كاينين جوج. جبدنا في الاول جوج وبالنسبه للجي فيها اكس و ايغريك و زد. دونك اكس هي اللي كاينه ايغريك و زد راه كيساوي 0. دونك بالنسبه لي فيكتور كي كونستروي جي ا اون ديمونسيون ولا جمعتي خصك باش يكون اف بلس جي كتساوي ار 3 يعني الا جمعتي ديمونسيون ديال اف مع ديمونسيون ديال جي خصها تعطيك ديمونسيون ديال ار 3. الديمونسيون ديال ار 3 هي ار على بويسونس ان هي داك ان شحال ما كانت ان يعني كانت ان 3 راه ديمونسيون ديالها 3 كانت ان 20 ديمونسيون ديالها 20 داكوغ. دونك ديمونسيون ديال اف قلنا هي جوج زائد ديمونسيون ديال جي هي واحد هي 3. دونك ديمونسيون ديال اف بلس جي ايغال ديمونسيون ديال ار كوب. دونك صافي اف بلس جي ايغال ار كوب اذا ils sont supplémentaires. هذه الطريقه اللي لقيت انا في لي زيكزارسيس اللي كنت كنقلب عليهم قبيله. اور هنا شنو دايرين il reste de démontrer f plus g égale à r cube. donc خدينا داك الفيكتور نيت اللي حنا خدامين عليه سوا u اللي هو x y z un élément quelconque de r au 3. il faut déterminer les éléments de v des éléments v de f et w de g tels que لجمعتي v plus w كيعطيوك u. l'élément de V doit être à la forme هكا y1 plus z1 y1 z1 هي داكشي اللي درت لكم هنا غير انا درت en fonction de x. يمكننا نديرو en fonction de y plutôt y1 d'accord. لا خدينا x en fonction de y و z شنو غادي تعطينا x égal y اللي هما تسموها y1 زائد z داكوغ. شدوها هما داروها هنا اون فونكسيون دو y1 و z1 داروا y1 بلس z1 وهنا بقات y و z خلاوها z حقاش داروا اون فونكسيون دو z. انا درت اون فونكسيون دو x خرجت لي x1 moins y1 يعني بحال l'élément de w de la forme w fait x2 0 0 علاش حقاش appartenant à g و les éléments qui appartenant à G عندهم غا x وما تبقى عندهم 0 0. هادشي اللي درت بالضبط هنا يعني x 0 0 هادو هما les éléments ديال G. alors باش لا سوم ديال هاد الجوج تكون كتساوي واحد نسميو هادي مثلا x2.
لا سوم ديال هاد الجوج إلا جمعنا هادي